كارل كوزا، position 2 3. جاد نصر، point guard. علاء صباغ، small forward. جيو ابو سليمان، point guard. جو ابو سمرة، small forward. عابد صباغ، shooting guard. ستيف عساف، power forward و center. فخر لإلي انه مسافرين على ال World Cup. اعطي كل شيء عندي للمنتخب. حابب اوصل لابعد، يعني ابعد شيء فيي. حلم كل لبناني يروح يمثل بلده. وعندنا هدف واحد، هو انه نقدر نعمل نتيجة بال World Cup. هيدي تشكيلة منتخب لبنان لتحت ال19 سنة. حمل كثير كبير مطلوب منا، صار كثير. لأول مرة بهذا المنتخب نقدر نتمرن إذا بدك أو نتحضر بطريقة professional. بعد التعب والتمرينات الكتيرة، دقت الساعة لأبطالنا يشاركوا باستحقاق جديد. كرة السلة اللبنانية اليوم بخير وبالمستقبل بخير وقت تشوف هالشباب وهالبنات. بطولة العالم لتحت ال19 سنة بالمجر من 24 حزيران ل 2 تموز. بدنا نقدم أحسن صورة possible لبلدنا لبنان. لحد 25 حزيران، وضمن المجموعة الثانية بمواجهة نارية، لبنان بواجه مدغشقر 8:30 المساء مباشرة على LB 2 وعلى موقع LBCI، ال application وال Apple TV.